مرحبا بكم في قناتكم التعليمية قناة دنيا للتعليم الابتدائي. حلقة اليوم هي تكملة من حلقات سلسلة مبادئ أساسية للإعراب. كيف أميز بين الفعل الماضي والمضارع؟ هو سؤال يشغل الكثير من التلاميذ من الأولياء. يقول لي تلميذ: أستاذة، لا أستطيع التمييز بين الفعل الماضي أو المضارع. ابني لا يفرق بين الفعل والمضارع. للإجابة على هذا السؤال تابعوا هذا الفيديو إلى النهاية حتى تتمكنوا من فهم هذه الطريقة جيدا. وقبل ذلك لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. إذا حتى أميز بين الفعل الماضي والمضارع أتبع مرحلتين. عندي مرحلتين. المرحلة الأولى وهي أن يتصل الفعل المضارع بأحد حروفه. الفعل المضارع لديه حروف، يعني يجب أن يتصل بها، هي ألف، نون، ياء، تاء. حتى يسهل حفظها نجمعها في كلمة أنيت. إذا حتى نستطيع حفظ هذه الأحرف أجمعها في كلمة أنيت. إذا هذه هي نفسها الحروف الأربعة، حروف الفعل المضارع. يعني أن أي فعل لا يبدأ بهذه الحروف وهي حروف الكلمة أنيت ألف نون ياء تاء هو ليس فعل مضارع. للتوضيح أكثر نأخذ المثال التالي. نلاحظ هذه الأفعال: قرأ، زار، كتب. هذه الأفعال لم تبتدئ بأحد أحرف كلمة أنيت، لم تبتدئ لا بالألف ولا بالنون ولا بالياء ولا بالتاء. إذا هي مباشرة نقول عنها أنها ليست مضارعة. هذه الأفعال ليست مضارعة. لو نحولها إلى المضارع: قرأ، أقوم بإضافة أحد حروف كلمة أنيت، أقرأ أو نقرأ أو يقرأ أو تقرأ. إذا عند إضافة أحد حروف كلمة أنيت لهذا الفعل تصبح مضارع. إذا هذه أول مرحلة أميز بها الفعل الماضي من الفعل المضارع، وهي كلمة أنيت أو حروف كلمة أنيت، يعني قمنا بتجميعها حتى يسهل حفظها. المرحلة الثانية. المرحلة الثانية التي يجب اتباعها للتمييز بين الفعل الماضي والمضارع وهي مرحلة العلامات. ما معنى العلامات؟ أن هناك أعطيكم علامات لو أدخلتموها على الفعل نستطيع من خلالها تمييز إن كان ماضي أو مضارع. هناك الكثير من العلامات. أنا حتى لا أخلط عليكم الأمر أعطيكم فقط علامتين، علامة للفعل المضارع وعلامة للفعل الماضي. من خلال هذه العلامتين يمكنكم التمييز بينهما. مثلا أولا لدينا سوف، والعلامة الثانية هي تاء التأنيث. لاحظوا معي، لو نأخذ الفعل خرج، أطلب من التلميذ الآن خرج، يبين لي هذا الفعل إن كان في الماضي أو المضارع. لو أدخل على الفعل خرج كلمة سوف، سوف خرج، وهنا أدخل عليه تاء التأنيث ليصبح خرجت. لاحظوا معي، سوف خرج، هل المعنى هو مفهوم؟ لا، المعنى غير مفهوم. إذا هذه لا تميز لنا الفعل الماضي. إذا سوف لا تتعلق بالفعل الماضي. إذا سوف ليس لها علاقة بالفعل الماضي. تاء التأنيث خرجت، هل المعنى مفهوم؟ نعم. إذا تاء التأنيث تبين لنا
الفعل الماضي. لو أذهب الآن إلى الفعل المضارع، خرج مضارعه، أضيف له أحد الحروف أنيت، مثلا يخرج. يخرج أضيف له العلامة الأولى وهي سوف. سوف يخرج. وأضيف العلامة الثانية اللي هي تاء التأنيث لتصبح يخرج. لاحظوا معي، إذا سوف يخرج، هل المعنى مفهوم؟ نعم المعنى مفهوم. إذا سوف تفيد الفعل المضارع. تاء التأنيث أضفناها في الفعل المضارع يخرجت، هل هي مفهومة؟ لا، ليس مفهومة. إذا تاء التأنيث لا تفيد الفعل المضارع. إذا هناك علامتين حتى أميز الفعل الماضي والفعل المضارع. إذا أضيف سوف للفعل المضارع وتاء التأنيث للفعل الماضي. إذا حتى للتوضيح أكثر نأخذ بعض الأفعال. إذا نلاحظ المثال التالي: ميز الأفعال الماضية والأفعال المضارعة التالية: كتب، يطالع، جاهد، أخذ، تناول، ألعب. إذا لدينا هذه مجموعة الأفعال. حتى أميز أيها ماضي وأيها مضارع، أول مرحلة قلنا نطبقها وهي حروف المضارعة اللي هي أنيت، ألف نون ياء تاء، أنيت. إذا سوف أميز كلمة بداية كل كلمة. الكلمة الأولى تبتدئ بالحرف الكاف، حرف الكاف، هل تنتمي إلى أنيت؟ لا تنتمي. إذا هذا ماضي، فعل ماض، فعل ماض. يطالع، هل تبتدئ بكلمة أنيت؟ بأحد حروف كلمة أنيت؟ نعم، تبتدئ بحرف الياء، سوف نعود إليها لاحقا. جاهد، هل تبتدئ بحروف المضارعة؟ لا تبتدئ بحروف المضارعة، إذا هي ماض، فعل ماض. أخذ ابتدأت بأحد حروف أنيت، سوف نعود إليها لاحقا. تناول ابتدأت بأحد حروف أنيت. ألعب ابتدأت بأحد حروف أنيت. الآن هذه الأفعال قلنا ابتدأت بأحد حروف أنيت، سوف أدخل عليها علامة أحد العلم، سوف أدخل عليها العلامتين تاء التأنيث أو سوف. مثلا هل أستطيع أن أقول سوف يطالع؟ نعم أستطيع. وهل أستطيع أن أقول يطالعت؟ لا أستطيع. إذا هو فعل مضارع. أخذ، هل أستطيع أن أقول سوف أخذ؟ المعنى غير مفهوم. أخذت، نعم أستطيع أن أقول أخذت. إذا هو فعل ماض، لأن الفعل الماضي علامته هي تاء التأنيث. هنا يقول لي التلميذ: أستاذة، الفعل أخذ بدأ بأحد حروف أنيت ولكنه ليس مضارع. نعم، أقول له أن هناك حالات شاذة عندما يكون الحرف أصلي. مثلا أخذ، الألف هنا أصلية لم نضيفها، إذا نزعناها خذ، ينقص معنى الكلمة أو تنقص معنى الكلمة. إذا هذه ألف أصلية، ليست ألف أنيت، ليست ألف أنيت. لهذا أعطيتكم علامتين. تناول، هل ابتدأت بأحد أحرف أنيت؟ نعم، بحرف التاء. تناولت أضيف لها تاء التأنيث، هل تصبح مفهومة؟ نعم تصبح مفهومة. إذا هي فعل ماض. إذا بالرغم من أنها بدأت بحرف من حروف أنيت إلا أنها فعل ماضي. لماذا؟ لأن حرف التاء هنا أصلية، لو أحولها إلى المضارع أضيف لها حرف حروف أحد حروف أنيت تصبح
تتناول. انظروا أضفنا تاء اللي هي تاء أنيت. هذه الحرف أصلية ليس لها علاقة مع حروف أنيت. ألعب، ألعب، ألعبت هي غير مفهومة، إذا أدخل عليها سوف. سوف ألعب، إذا هي مفهومة، لهذا فهي فعل مضارع. لهذا فهي فعل مضارع. إذا من خلال هذا المثال تعرفنا أكثر عن طريقة التمييز بين الأفعال الماضية والأفعال المضارعة. قلنا كخلاصة لموضوعنا نميز الفعل المضارع من خلال أحرف المضارعة واللي هي ألف نون ياء تاء، وحتى نحفظها نجمعها بكلمة أنيت. وهناك علامتين لتمييز الفعل الماضي والفعل المضارع، تاء التأنيث للفعل الماضي وسوف للفعل المضارع. إلى هنا ننتهي فيديو اليوم، حلقة اليوم التي كانت حول موضوع كيف أميز بين الفعل الماضي والمضارع. لا تنسوا الضغط على زر الإعجاب وترك تعليق محفز تشجيعا لنا ودعما للقناة لنستمر في كل ما هو مفيد. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.